بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا لنتعلم اللغة العربية. الدرس الثالث: كيف نقول بالعربية نامارو؟ نامارو. نقول للمذكر لا تضرب، لا تضرب. ونقول للمؤنث لا تضربي. كيف نقول ناكلو؟ نقول للمذكر لا تلعب، ونقول للمؤنث لا تلعبي. كيف نقول کھڑے نہ ہو؟ نقول للمذكر لا تقم، ونقول للمؤنث لا تقومي. كيف نمنع أحدا عن الأكل؟ نہ کھاؤ. نقول للمذكر لا تأكل، ونقول للمؤنث لا تأكلي. كيف نقول نہ پیو؟ نہ پیو. نقول للمذكر لا تشرب، لا تشرب. ونقول للمؤنث لا تشربي. كيف نقول لأحد آپ نے گھبرانا نہیں، او نہ گھبراؤ. نقول للمذكر لا ترتبك، ونقول للمؤنث لا ترتبكي. كيف نقول لأحد نہ شرماؤ؟ نقول للمذكر لا تخجل، ونقول للمؤنث لا تخجلي. كيف نقول لأحد نہ بتاؤ؟ نقول للمذكر لا تخبر، ونقول للمؤنث لا تخبري. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.